رسول الله إني مستجير الله الله بجاه منك يا نعم المجير الله الله أجرني من هوى يحوي ظلاما الله الله ومن شر له سوء يضير الله الله فإنك شافع في يوم حشري الله الله وفي يوم به أمر خطير الله الله قصدتك يا إلهي في رجائي الله الله لك الخيرات والفضل الكبير الله الله بجاه محمد خير البرايا الله الله نبي صادق يعلوه نور الله الله إليك توجهي يا رب حقي الله الله بجاه محمد ذاك البشير الله الله سألتك بالنبي أقل عثاري الله الله وغفرانا لذنبي يا مجير الله الله نبي الله إني ذو رجائي الله الله إلى الرب العلي هو الشكور الله الله ليغفر زلتي ويجير نفسي الله الله من العصيان والأهوى تمور الله الله فشفع يا إلهي خير مرسل الله الله شفاعة من رجا وله قصور الله الله أعني خالقي في كل أمري الله الله فأنت ميسر رب غفور الله الله أجرني من هواجس طاغياتي الله الله وأيدني بأنوار تدور الله الله على قلبي ترد الياس عني الله الله وأملاك الهدى عندي حضور
قلبي ليصلح ما يصير. الله الله أجبني يا إله العرش إني الله الله على باب النبي له أزور. الله الله فشفع أحمدا وأقبل عبيدا الله الله لدى باب النبي له حضور. الله الله صلاة منك تحوي كل خير. الله الله وفيها النور والفضل الكبير. الله الله على خير الأنام كذا سلام. الله الله وأهل البيت بيتهم الطهور. الله الله متى ما الجعفري دعا دعاء الله الله يريد نجاته يأتيه نور.